سأطير مثل العصافير. كانت القطة لولو تمضي وقتا طويلا تراقب الطيور وتتمنى أن تطير وتمرح مثلها في السماء، فجاءت إلى أمها وسألتها: كيف أستطيع أن أطير مثل الطيور؟ قالت الأم: ليس لك أجنحة يا لولو مثل الطيور، فكيف تريدين الطيران؟ لم لا تستمتعين بتسلق الأشجار والسباحة وملاعبة الفراشات؟ أمضت لولو أسبوعا كاملا تجمع الريش من أرجاء الغابة وأعالي الأشجار، وأحضرت كومة من الريش لأمها وقالت لها: أريدك أن تصنعي لي جناحين. فقالت الأم: سأحاول. صنعت لها أمها جناحين جميلين جدا وثبتتهم بالشمع على ظهر لولو، ففرحت كثيرا بهما وتسلقت صخرة كبيرة لتطير في الجو، وطلبت منها أمها أن تتمهل قليلا لتستمع إلى نصيحتها، فقالت: لا تقتربي من الشمس يا لولو، فإن الشمع يذوب مع حرارة الشمس ويتفكك الريش وتسقطين لا سمح الله. فطارت لولو وكانت سعيدة جدا، وأخذت تلهو مع العصافير في الفضاء، ونسيت نصيحة أمها، فأخذوا يتسابقون ويرتفعون وأصبحوا قريبين أكثر من حرارة الشمس. نظرت الأم بقلق نحو لولو وهي تصعد وتبتعد دون أن تنتبه لحرارة الشمس، فسقطت ريشتان من أجنحة لولو، لكنها لم تعرها أي انتباه، واستمرت في التسابق مع العصافير نحو الأعلى. ثم شعرت بحرارة تلذع ظهرها، وإذا بالشمع يذوب من شدة الحرارة، فتناثر الجناحان وأخذت لولو بالسقوط السريع، وتذكرت حينها نصيحة أمها، والحمد لله فقد سقطت لولو في الماء فلم يصبها أي أذى، وخرجت تنفض الماء عن شعرها وأسرعت نحو حضن أمها ووعدتها أن تستمع لنصائحها دائما. انتهت القصة. كانت معكم ماريا.